راح اشوفكم بيض مال طيور، والاغلبيه يمكن ما يعرفونه مال شنو. فاللي يعرفه لا يكتب اسمه، يكتب بس اول حرف، حتى الثاني ما يقش ويجاوب نفسه. هاي لا، مو هاي البيض، هذا هن البيض مالاته. هاي بيض مال شنو؟ اللي يعرفهم لا يكتب اسم الطير، يكتب بس اول حرف. تدرون مال اخذهم واخليهم جو الحمام او جو الدجاج، وارد اشوف رد فعل